انا حابك تعاود لي شوية فقط من هذيك الكمية تشفى عليها، واش كنت تحكي على الثورة بالطريقة تاع عينيك، كيفاش كانوا يتبدلوا. الثورة درنا، كنا نكذبوا. انا كنت مسؤول، انا كنت الدرديك، marche arrière كاع ما نعرفهاش. عطاوني مهمه، رحت نقتل واحد القاوري سموه اودان ولا اوتان، قالوا لي راه يقتل العرب يا خويا، وندخل عليه ونعطيه بزوج طاف طاف. ورحت قبضوني يا ودي، شا داروا لي يا خويا، ونفلت لهم ونروح ونطلع الفوق، ها ولا قدا غير اللي يطلع نعطيه، اللي يهود نعطيه، ما خليت حتى واحد. ايوا الحمد لله. هنا يورونا la scène تاع انت راك ميت من الخوف. انا مختاري الله يرحمه مسكين، سي محمد مختاري الله يرحمه، انا عجبني ديك la scène كي جاو طالعين، قلت له اخويا انا مانيش طايق اخويا، ولو كان قال لي غير تروح الرصاص الاولى صير. انا يا ودي قلت له الرصاص الاولى لو كنت تجيني انا اخويا، انا قلت له انا كنت نبيع المعيز، انا ما نلعبش انا والو. قال لي شوف تتحرك نعطيك واحدة. قلت له راني وراك وراني قاعد يا خويا، انا خاطيني الثورة. سي حمزة.